انا كنت مصدق والله، كنت قاعد والله العظيم ما بعرفش بعمل ايه وبتكلم وبعمل ايه. فقلت خدت جايزه بس ما تتفرجوش وبنتكلم. انت خدت جايزه بجد؟ اوكي. انا خدت جايزه وراح قالوا محمد شاهين ده انا خدت جايزه، يا نهار ازرق. دروبين كده في الحياه شويه فوقوني كده. قعد بقى يلا هاني خليفه العيال بيطلعوا من تحتي كلهم بيمثلوا تحفه وعاملين كده، فبتقول جمله جديده فقلت لها نعم. قال لي ايه يا حبيبي دي لازم تبقى موجوده بس لازم يبقى فيه مخ. انا ما عنديش مخ. اوكي. انا بعرف امثل بس. ايه القرف اللي بتعمله ده؟ لا ما تهزرش. ايه ده كويس انا قلت القرف. قال لي هو بقى ده التمثيل؟ انت كده بتمثل؟ ده المريضيه كلها كانت سامعه. اوكي. اول يومين كانوا يعني ايه، كان في ضرب بالقلم. انا مش شايف الناس بقى، يعني اصلا مش هاممني اللي هو انا بتهز قدام الناس، مش مهم دلوقتي. تمثيل. طب بجد تمثيل. شوف بيقول ايه يا محمد. ايه الحقيقه. شوف حماده بيقول ايه. انت هنا وبيقول ستوب وبيجري بيجي انت فكرت ليه؟ او تضحك او تعيط او تنفعل مع الحق يعني. انا عمري ما اتكلمت كده مع حد والله العظيم وحياة ربنا. يعني هيكون حد. هنعمل ايه؟ بس انا النهارده بس شفت حاجه كده وانا جاي على الانترنت بالصدفه. ايه؟ استنى اطلعها لك. لقيت بوست كده حد عامله في ذكرى وفاه العالم احمد زويل. ترشح مين لتجسيد الشخصيه في الدراما؟ طارق لطفي، عمرو مبدئيا يا جماعه مش طارق لطفي مع احترامي قبل ما نكمل الاسماء مش شبهه والله، مش شبهه مع احترامي يعني استاذ طارق على عمرو سعد، آسر ياسين، محمد شاهين. ايه بقى؟ ما اعرفش هم النوع المسلسل هو طارق لطفي وعمرو سعد وآسر ياسين ومحمد شاهين، الاربعه مالهمش علاقه ببعض مبدئيا. هو مالهمش علاقه بزويل يعني دكتور زويل. لا بس انت تصدق انت اكتر واحد والله في الشكل. في الشكل واكيد في الساينس ولا ايه؟ هنيجي في موضوع العلوم دي بعد كده. اقول لك ايه يعني، انا مش هحكي لك. هنعرف. هتشوف بنفسك. في جمله بتتقال عنك دايما، انا حاسس ان هي ممكن تكون مش عارف انت اللي هتقول لي بتضايق ولا بتبسط. اكيد اي حد بيقول لك والله انت شاطر جدا، انت اندر ريتد قوي انت، صح؟ بقالي 3 سنين بيقولوا انت اندر ريتد. وانت 3 سنين اشتغلت فيهم يعني مش ممكن بس تعالوا نشوف مع بعض يعني. بس قشطه يعني. ما اكيد مش هو الناس قصدها كويس طبعا. قصدها كويس جدا ان هو انت اللي هو انت كويس، بتمثل كويس وعندك قبول وعندك كل يعني الحاجات، بس محدش شايفك. ف ده حاجه كويسه يعني، مقدرين، فده يعني على راسي. مش متحقق يعني على الناس عايزه تشوفك اكتر يمكن، بس انت ريسنتلي ما شاء الله كل الحاجات كبيره وناجحه الحمد لله. فالناس ده بتفسرها ان هم مش شبعانين منك كفايه، ولا ان هم يعني انا كان بقالي كتير. انا اصلا كان بقالي قبل ال3 سنين اللي فاتوا كان بقالي 5 سنين يعني ما كنتش بشتغل قوي. قبليها كنت عامل شويه حاجات حلوين كده هنجيلها. فالناس ال5 سنين دول هم ما شافونيش. انا بطلع في رمضان من وانا عندي 5 سنين، فاهم؟ اوكي. مش قصدي مش 5 سنين، بس قصدي وانت صغير. اوكي. عندك دايما عمل في رمضان. فاكتشفت ان انا مثلا بقالي 16 سنه بشتغل رمضان. في رمضان مش هشتغل فيه، اول رمضان مش هشتغل فيه كانت سنه 2019. ده قريب. اوكي. فقعدت كده 5 سنين مش ما بشتغلش قوي، فالناس نسيوني. ولما رجعت تاني بحاجه كويسه جدا وهو مسلسل سوتس طبعا، علامه كنت عاملها. طبعا علامه انا يعني انا ما كنتش مصدق يعني اللي بيحصل. معركه تمثيليه يعني والله يعني كل الناس في الاول وفي الاخر انت معاك اسماء كلهم. طبعا انت ما شاء الله مش بس معاك اسماء مهمه، كلهم نجوم وكلهم يعني انا يعني في ناس طبعا اعرفهم من زمان. كان شرف وسعاده بالغه ليا ان انا اتعرفت على كل
الكاست بتاع سوتس يعني. قول. فمن سوتس قصدي هي الحلقه هتبوظ كده كده يعني. لا لسه كده العقل والرزانه دي هتبوظ يعني. بس بفهمك يعني. انا ما اعرفش ايه، حسيت برضه ان انا في مقلب، في حد هيطلع، في حاجه هتحصل. انت متاكد ان انت بتتكلم؟ مش مبيعين بيا كده، ما اعرفش. هم قالوا لي انت ليه بتعرف تعمل ده؟ في حاجه بقى اكيد. تعال نشوف. اوكي فنرجع تاني يلا. يا محمد قول. شكرا استاذ عمرو. اللي حصل في سوتس ان الناس، انا يعني الحمد لله قالوا ان انا عملت دور كويس واداء كويس، فاللي هو ايه ده انت كنت فين؟ انت ده بيمثل كويس يا جماعه، بس ليه ما حدش شايفه؟ هي ده مش مجال التقييم، بس هو انت الخمس سنين دول كنت ممكن يكون السؤال يبدو سخيف، بس هو كان بمزاجك ولا كان حاجات بتعرض مش حلوه ولا ما كانش؟ ميكس. يعني حقيقي ميكس ما بين الحاجات كتير. ان ميكس. اوكي. في حاجات كتير؟ ما بين حاجات. اوكي. طيب انا عمال بقى ماسك تعال يلا بقى يلا هاتوا البلالين يا جماعه ونخلص بقى. مش معقول. بس انا هسالك سؤال تاني بس كده دايما بحسه معاك، انت ماشي بالورقه ولا انت ده بلان؟ لان انت ممكن تعمل دور بطوله زي الهرشه السابعه وتعمل دور اصغر من البطوله في مسلسل تاني كله بينجح وكل الناس بتحبه، بس انت ايه المقياس؟ يعني انت الدور الحلو بين ده صاحبه والجو الهكس ده ولا الاقساط؟ يعني سنه كده بصراحه. ويبقى هي بس هي بتتقال فعلا كده، بس هو مش قصدي الدور الحلو بينده صاحبه. انا بحب التمثيل. مش عارف هي ماشيه على الله ولا انت بتخطط ولا ايه، بس بتعمل دور بطوله وبتعمل جنبه دور مهم بس اصغر وبتعمل دور تاني بعد كده شرير، فانا مش فاهم يعني انت بتفكر في نفسك ازاي؟ يعني تحط نفسك فين؟ بص هو يعني انا ماشي على الله. اوكي. ده حقيقي في حياتي اصلا، مش في بس التمثيل، مش في الكارير بس. بالبركه كده والحمد لله ربنا ممشيها. وبص بسلامه النيه. تمام ماشي. اوكي. من 3 سنين وكانت في النقطه الفاصله ان انا عملت المسلسل سوتس. اوكي. بالعربي. ساعتها قررت ان انا لازم يبقى في خطه بقى، خطه وحد يعني ايه يقول لي امشي ازاي. اوكي. لان انا كنت ان هي الصافيه مش كافيه. لا مش كافيه، مش كافيه خالص يعني. مش كافيه ما ينفعش يعني. كانت ممشيه يعني مش في حرجه وفي كده بس بعد كده في تمام. دي لازم تبقى موجوده بس لازم يبقى في مخ. انا ما عنديش مخ. اوكي. انا بعرف امثل بس. اوكي. فكان لازم يبقى في يعني ناس تسوق ومضيت مع بعد سوتس على طول. اوكي. وفرقوا معاك جدا جدا. طب لو دايما بقعد افكر في الموضوع ده، لو هم رفضوا حاجه انت نفسك فيها او العكس؟ لا جينجر يعني سالي فايز مش هتقول رايها وهتقول كل اللي عندها اللي يخليك تقول لا لو هو لا فعلا يعني. فاهم ازاي؟ بس ما بتحصلش حته اللي هو لا انا عايز اعمل لا مش يعني مش كده. وهي كلها الموضوع اللي هو ايه بتيجي فعلا اللي هو ايه بنتكلم في التليفون كذا كذا بقول لك ايه انا برضه حاسه يلا باي باي نعتذر يلا حال شكله يلا بتيجي مع بعض يعني الحمد لله. لغايه دلوقتي دايما انتوا اون سيم بيج يعني. طب لو حاجه سؤال تاني في نفس الموضوع، لو انتوا الدور عجبك واختلفتوا ماديا يعني لا بعد سالي بقى ما خلاص هي اللي عامله كده يعني. قالت لك هم طالبين قايلين الرقم وده مش سعرك النهارده. انا معاها بقى. انت معاها؟ ايوه. ما انا في الاول ما كنتش انا ده زي لما رحت لها يعني فاهم كانت بتضحك جدا من الارقام. تروح لها مواصلات طبعا. مواصلات خالص. فاهم يعني فاهم بجد بيضحك عليك في موضوع الفلوس؟ يا نهار ابيض. ما انا كنت بروح بقى بنفسي فاللي هو ايه ماشي يلا يا باشا على طول يعني. عشان بتحب الشغل، عشان بحب الدور ده وعايز اعمله. فمش واخد بالي قوي فاهم ازاي. او يعني اخويا هو اللي بيبقى ماسك موضوع الفاينانس ده اكتر مني. بس انا عايز امثل بس. فلغايه لما لقيت التركيبه بتاعت جينجر وسالي ومي الحمد لله يعني انقذوني. انا تحيه كبيره. بحبك يا سالي. طب انت برضه فيك حاجه، انت مفيش مرحله في حياتك في شغلك سنيا انت شبه بعض يعني. انت شكلك بيتغير خالص في كل وقت. انت واخد بالك من الملحوظه؟ لا بجد طبعا. يعني انت دلوقتي بتلعب يعني ادري ده يتلعب من 3-4 سنين يتلعب. فاهم قصدك. شكلك بيختلف تماما يعني. ايه اكيد بكبر طبعا
لا شكلك ملامح وشك مش يعني لا، مع الشخصيه يعني. جدا. ما بص بقى، ده اللي كنت عايز اقول لك عليه، ان انا اكتشفت ان انا ما كنتش بعرف امثل، او ما كنتش بمثل اصلا. ازاي الكلام ده؟ هقول لك والله العظيم، كنا بتهجس علينا الفتره والله الفتره اللي كنا بنحبك فيها كان دي. اللي هو ايه، رجل جوه ورجل بره، فاهم ازاي؟ بس ظابط. بس في الحقيقه ان انا لما قابلت واشتغلت مع كوتشز. لا، هو راجل كده عظيم اسمه هاني خليفه، طبعا المخرج الكبير هاني خليفه. كان حصل كده سنتين يعني، انا نفسي اصلا يعني، هو من التارجتس يعني اللي انا ده في اللي هو الليله واللي فيها. اوكي. فقال لي يعني نشتغل، قلت له يلا نشتغل طبعا يلا بينا ارجوك. ودخلنا نشتغل. اتصدمت في الاول في حته كده. هنتكلم فيها شويه، لان انا بكري كان معاكم، وبكري انتيمي، فكان بيحكي لي على الاسانسير وعلى يا نهار ابيض. احكي لي بقى على الاسانسير. تحفه، كانت في ايام لذيذه قوي. لا هو بكري كان بيجي يا حبيبي. انا اشتغلت مع استاذ هاني وأعرفه شخصيا، بس انا اشتغلت وهو ممثل يعني في فيلم مقسوم. يا بختك. فيري كيوت طبعا، خطير. شفته بقى وهو وبعدين بقول له يا استاذ، ما انت طيب يا استاذ هاني. قال لي لا، انا مش احسن حاجه. ما يغركش الحته دي. قال لي لا، قال لي انا اشتغلت على نفسي ان انا ما بقاش صعب كده، بس انا لا، انا الناس بتعاني معايا. بس هو صعب علشان عايز الصح يطلع، مش اكتر من كده يعني. انا بقول لك ناس كتير قوي اشتغلوا معاه، كنت اول مره اشتغل معاه، وانا يعني من الناس من حلمي ان انا اشتغل مع الراجل ده. اوكي. فرايح متوجس، رايح بقى، مش رايح العب بقى، يلا هاني خليفه العيال بيطلعوا من تحتيه كلهم بيمثلوا تحفه وعاملين كده. اوكي. بقول لك ايه، اول مشهد خالص، اول مره تمثل معاه. واول مشهد انا هو خط حركه 3 خطوات، من بجيب حاجه من هنا واوديها الناحيه الثانيه، معايا التليفون بالبتاعه وبقول الجمله وخلاص. اوكي. فعملت كذا كذا مش عارف ايه بتاع وخلاص يعني، بمنتهى البساطه مفيش حاجه يعني. المفروض طبعا. هو انا سمعت كات، بس فيها كات يعني، فيها حته فيها جزء. يا جماعه في حد عمل صوت؟ في ايه يا استاذ هاني؟ اكيد مش انا يعني، اكيد في حاجه. لا خلاص في حاجه يعني. يا جماعه في ايه؟ وبعدين يا استاذ ايه القرف اللي بتعمله ده؟ لا ما تهزرش. ايه ده؟ كويس انا قلت القرف يعني. في اللونج قدام ده المريوطيه كلها كانت سامعه. اوكي. والله قال لي هو بقى ده التمثيل؟ انت كده بتمثل؟ ده التعارف. ده بسم الله الرحمن الرحيم. وانا بقى هموت واشتغل مع الراجل. طب حاجه انا اتشليت يعني. انا ينفع اعتذر ولا توليت؟ انا اعتذرت. لا ما والله العظيم، والله العظيم. هو اول يوم انا عديته كده، لان احنا قعدنا في اللي هي ال3 خطوات دول. اوكي. 5 ساعات. بقول لك ايه، انا خدت كورس تمثيل طول ما انا بمثل في المسلسل ده، والله العظيم، من غير ما ادفع فلوس. كنت حاسس بمتعه ساعتها ولا كنت حاسس بضغط؟ جدا. هو اول اسبوع، اول يومين كانوا يعني ايه، كان في ضرب بالقلم. انا مش شايف الناس بقى يعني، اصلا مش هاممني اللي هو انا بتهز قدام الناس، مش مهم دلوقتي. كل دول حبايبي واصحابي. اوكي. ستر وغطا. هم اللي مكسوفين لي، انا تمام. بس عايز افهم هو في ايه. انا ليه بقى بتشتم ليه؟ انا ما كنتش بمثل وحياة ربنا. هو الراجل ده انا بقى ايه، لا من هفهمك، هنكمل مع بعض. انا ان شاء الله خلال يومين مش هتهزق. فرحت بعد يومين قلت له انا ممثل فاشل، وبقول لحضرتك انا بعتذر، وشوف ممثل يعني بجد يمسك لك الدور ده، لان انا بكل هدوء. اصل انت جاي في المهنه اللي انا اخترتها، وهو انا متاكد ان هو مش جايبك برضه وشاكك فيك. ايه ده؟ بقاله انا يعني بقالنا سنتين بيقول لي عايزك تشتغل معايا، وانا اقول له انا هموت واشتغل معاك. طيب يعني طبعا ما فيش. فانا ده الكونفيوجن اللي كان حاصل لي. انا كنت هموت. وانت كان قصدك على شاهين تاني ولا يعني حد تاني، ولا انت في غرض معين حاصل؟ لا بس هو رحت قلت له كده، قال لي بقول لك ايه، مش حاجه اسمها اعتذار، هنكمل كده. طب هنعمل ايه؟ انا بعمل كل ده عشانك انت المفروض ان انت اللي هتظهر، وانت اللي الناس اللي هتشوفك، وانت لازم تبقى شكلك كويس، وانت لازم تمثل كويس، وانت حضرتك بتعمل يعني، انت بتبسطرني. طيب ممكن اروح الحمام ادخل الاوضه اعيط؟ والله دخلت الاوضه مش فاهم هو ايه اللي بيحصل، انا هفهمك. اوكي. الاستاذ عايزنا، يلا انا هدخل يعني هفهمك، هسكت.
اوكي. كسرت الايجو اللي جواك شويه. ما عنديش ايجو اصلا. ده انا اكتر واحد في كل الناس دي كلها، انا ما عنديش ما الحته دي. تفكرش في حسابات وانا جاي منين وانا انا اسم مين. لا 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 خالص خالص تماما. عامة مش عشان الاستاذ هاني خليفه. لا لا عامة انا عادي جدا. يعني انا تمام، يعني الايجو ده بيجي لما حد بيركب في حته اروح انا عامل كده على طول. وطبعا بقى ايه مشيه البطه اللي انت ماشيها وفي درس للمشايات. انا لا متمزج خالص، انا باخد انت بيقول لك حالتك قبلها، انت حالتك ايه، فانت على اساسها جسمك بيترجم الحاله اللي انت فيها دلوقتي فتمثلها. يعني الحاله اللي انا قاريها، اللي انا يعني مذاكرها. اوكي. هو عايز عينين مصدقه. هات لي بقى عينين مصدقه. بس ده كورس لوحده فعلا. احنا قعدنا 9 شهور. حسيت نفسك مختلف؟ اوكي. 9 شهور فعلا انا حسيت نفسي مختلف. 9 شهور بتصوروا؟ 6 حلقات. 6 حلقات 9 شهور ليه؟ والله احنا قعدنا في اول صفحه اسبوع باين. اوكي. اول صفحه وكلام مش معركه. استاذ هاني كان ماشي المسلسل بالترتيب. اوكي. ترتيب يعني شايل الفلاش باكس، بس احنا ماشيين من الاول يعني بالترتيب جدا. اوكي. حتى المسلسل كان ترتيبه، يعني فاهم ازاي؟ انا شفت طبعا. انا كنت وبدات تهدي بقى الزملاء معاك لما بياخدوا على وشهم. بس باكي كان بيقول لي اروح اشتكي له، يقول لي يا باكي يا ايوه واسمع اللي هو 45 مره انا وقفت. زينه واقفه يعني انا امورس والكاميرا من ظهره. امورس من ظهره. من ظهري قصدي يعني، وانا كتفي اللي باين، وهي عندها التيك بتاعها. وعندها جمل بقى، وانا بالظبط هي بتقول جمله كبيره وانا اقول لها نعم. كتفي والله كتفي حتى يعني ملامح وبقول لها نعم، فبتكمل جمله ثانيه كبيره، فبتقول جمله كبيره فقلت لها نعم، قال لي ايه يا حبيبي انا حركه احنا لو جبنا اي كتف تاني هيشتغل. شايفني والله العظيم يعني مش عايز يعني فوق ال 50 مره. وهي واقفه، هي بقى ايه التيك بتاعها لسه عايز بيعيد حبيبي عشان النعم بتاعتك وهي لسه النعم او النعم. يا رب لما يجي الدور عليها هيعمل ايه. مصيبه سودة. ونعم بقى اللي هي بكل نعم كله بقى عملت له كل لعبت بقى كله وهو يعني مش بس بيشوف، ده بيسمع صوت. انا بقيت بقى ايه، انت ساحر انت. بقول لك ايه، انا بقول جمله مثلا وانا في وسط الجمله ادركت ان انا شاهين وفكرت والله العظيم ورحمه امي بيقول انت فكرت. انت هنا وبيقول ستوب وبيجري انت فكرت ليه؟ انت عرفت ازاي؟ قبضوا عليه. انت عرفت ازاي؟ انت ساحر. انت فصلت ثانيه بيحسها، بيشوفها بالعين. انبسطت جدا جدا جدا. ومن بعديها انا ابتديت اشتغل على بدات تمثل. والله حياة ربنا. ما انا اكتشفت ان انا ما كنتش بعرف بقى امثل قبل كده. لا احنا كنا شاريين والله. انت شايف ان انت قصه تستحق تتحكي للناس؟ السؤال ده لا ده اللي جاي كله كده بقى غويط مش عميق. غويط يعني رحت والله مع الاستاذه منى لا انسى بقى المدرسه الجديده. انسى مش هعيط مش هعيط انا والله السؤال غريب جدا يعني. تستحق تتحكي عشان مليانه حاجات، مغامرات كتيره يعني تحديات كتيره وتوستات طبعا ودروبات يعني ابس اند داونز. ايه المميز في الرحله، او اللي انت شايفه ان الناس لازم تعرفه، ان ده مش لازم مورال بس حاجه حدوته؟ يعني هو بس الفكره ان هو يعني لو الحدوته هتتحكي يعني يمكن تبقى يعني حد انسباير منها حاجه يعني اللي هو يقتبس منها. طيب وسؤال اعمق، انت شايف ان انت في كتاب شابتر فصول حياتك؟ طب هما كام شابتر؟ طيب هما شابترز كتير، بس انت ممكن تقول انا بالنسبه لي اللي انا وصلت له في كاريري ده انا كده النهايه. لا فصل النهايه او اللي انا او في اهدافي، مش شرط في الكارير. انا ممكن يكون في شابتر 1 مثلا فعلا. اوكي.
بترجع تكتب شابتر يعني 1 كل شويه؟ ما انكرش انا في شابتر 1 يعني، يمكن في اخره بقى داخل في شابتر 2 كده ولا حاجه. علشان انت حاسس ان انت بدات بدايه جديده مؤخرا؟ طبعا. اوكي. أكيد ده, أكيد. ده نضوج ده ولا؟ لا انا كنت وصلت الحته ان انا مش عارف اقول لك ايه، بقبل ادوار مش عايزها عشان محتاج عشان محتاج فلوس اكيد. فلوس ولا تواجد؟ فلوس. بلانتلي يعني نفسي ما تعرضش العمل ده. عندك حاجات مش نفسي يا رب يتحرق الخام يعني. ياه. طبعا. لا في حاجات انا متخيل ان انت بتروح يعني انا في بس بقول لك بشتغل جدا، مفيش اي ثانيه بكسل او بشتغل عادي. بشتغل بقلب جدا. بحبها، دي شغلانتي. بس ارتضيت، بس انا ارتضيت ان اعمل ده، هعمله بكل قلبي. اوكي. اكيد عمري ما هكسل ثانيه. اوكي. طب انت في حياتك سوشيال بتدخل ناس في حياتك بسهوله ولا عندك فلاتر وكاستنج واوديشن؟ طبعا اكيد، او يعني مؤخرا يعني برضو انت في حاجه حصلت مؤخرا؟ نضج. يعني نضج ونضج. مش مثالي فايز بقى بجد، ما تزهقش الناس بقى. بس هي عملت ايه؟ مش معقوله الدعايه يعني. لا والله مش معقوله يعني، امال لو معانا. في حاجه ترانزيشن، انت شويه بقيت اكثر حكمه شويه او نضجا. اكيد يعني. ما اعرفش ايه اللي حصل، ان انا مش حكمه على قد ما انا كنت بتحرك كتير وبجنون وبعمل اي حاجه وعبيط كده بس ابتديت ان انا اهدى وافكر. اوكي. ساعات ما كنتش بفكر يعني. دلوقتي طبعا انا غير، بس اللي هو ايه، انا شويه كده من كام سنه اللي هو ايه ده، انا عندي 42 سنه. اوف. ايه ده، انا كبرت. لا لازم اتوترت. لازم بقى ايه، اعدل نفسك. لا ما توترتش، بس اعدل نفسك يعني. لا اتوتر ليه خالص، بس اعدل نفسي شويه يعني. مش لازم، فاهم ازاي؟ سرقت شويه في وقت مش واخد بالي يعني. وبعدين اللي هو الناس اللي هو بعمل حاجه فالاقي تعليق من حد اللي هو انت كبرت على اللي انت بتعمله. فاللي هو لا انا ما كبرتش. عندك حق، بس انا ما كبرتش. انا عادي، انا بقدر اعمل كده عادي. عبيط ده ولا ايه؟ بس يعني تمام انا معاك بس فاهم. فابتديت اخد بالي سنه من هبائي. لا خالص، بس لا هي اصل هي روح مش اكتر من مش رقم يعني. اكيد طبعا. لا خالص، انا ما بفكرش في الحته دي. فانت حاسس ان من ساعه الاربعينات فرقت، مش حاجه في الكارير، حاجه في الاربعينات؟ لا في يعني كام حاجه، بس السنين الاخيره دروبين كده في الحياه، بس يعني شويه فوقوني كده. انت بتشيله وبتزعل وكده؟ كنت خلاص دلوقتي. طيب اول شابتر عندنا في كتابك او في قصتك هو شابتر اسرتك اللي انت نشأت فيها، هي عامله ازاي اصلا؟ هي كانت مكونه من ابويا وامي الله يرحمهم واخويا خالد. مقتضب قوي. مفيش غيرهم طبعا. يعني الاسره، وضع الاجتماعي المادي، العلاقات عامله ازاي؟ مين بيعمل؟ ابويا موظف. اوكي. حكومه. وامي موظف حكومه برضو، مترجمه في وزاره الزراعه. اوكي. عائله متوسطه جدا. اوكي. ده يعني دخلونا مدارس لغات عشان فكره ان برضو التعليم والحاجات دي، وكانوا مهتمين جدا بان احنا نتعلم ونبقى عندنا يعني الحته دي كويسه. بس انا كنت بحب التعليم. كنتش بتحب التعليم خالص؟ كنت بحبه خالص. كنت تفتح مشاريع ذره بس؟ ايوه والله. ايه حكايه ذره وايه ده؟ انا عملت حاجات كتير والله. ده في سن ايه؟ يعني تاني اعدادي والاعدادي بدات تبقى كسيب. ما هو المصروف برضه التعليم مش جايب همه. المصروف كمان وحش قوي يعني، فاهم. كان صعب شويه. ساكن فين؟ في اول الهرم. اوكي. في اول الهرم خالص، اللي هو يعني بدايه الهرم. اوكي. فانت كنتش طالب شاطر وكنتش بتحب التعليم اصلا؟ شاطر برضه في مواد بصراحه. شاطر خالص يعني، بعشق مواد، وفي مواد ما بحبهاش. الرياضه لا بحب الرياضه جدا. انا عكسك خالص. بحب الرياضه جدا جدا جدا، والساينس والفيزيكس. ما بحبش الكيمستري، بس بحب الفيزيكس. اوكي. الاصعب ده؟ لا طبعا الكيمستري مليانه حاجات وايكويشنز معادلات. اوكي. وحشه قوي.
وموضوع التمثيل ده ظهر امتى؟ لا من زمان. المدرسه. من زمان، بس المدرسه عندنا ما كانش فيه اصلا حتى اكسليفون نعمل عليه كده يعني، مش مش حاجه خالص. اصلا واضح الاوضه ان هم دخلوك مدرسه مرعبه جدا، الاوضه مليانه عناكب اوكي، عارف الاوضه دي. اصلا المدرسه بتاعتنا كانت مرعبه جدا. اوكي. عارف احنا كنا بناخد حاجه تلفتوسيتس والحاجات اللي هي دي. احنا كنا قاعدين في مدرسه من دول شبه بتاعت هاري بوتر دي. بالظبط. الشبابيك عاليه وكبيره خشب دي جدا جدا، خشب من بره ومعموله من جوه وازاز عامل مش، والحيطان عامله كده، ومدرسه بتطير يعني ما والله العظيم. تشوف شادو الاول بعد كده توصل والله ماشيه يعني، فاهم انت يعني ما فيش اللي هي بتاعت الرجلين دي اللي هي مش عامله كده حاجه مش كده. الثبات ده. كنت شقي ومزعج ولا كنت سوسه؟ كنت شقي جدا، وبعدين عملت حاجه زباله جدا، ابويا عاقبني عليها فبقيت كيوت. ايه بقى؟ ضربت له ابن صاحبه. ايه ده يا عم؟ ايه؟ الولد كان مقفلها قوي. الولد كان مقفلها. ايه يعني خسرت صاحبه يعني؟ المشكله شويه والله. اصحاب كتير. ما انت عندك كتير يعني. اوكي. الولد كان بايخ جدا، ورحت بقطع له بقه كده لغايه هنا. شايلته في وشه. اوكي. هو كان قد الترابيزه. انت كنت شاب، انت خليته شبه الجوكر يعني. ايوه بالظبط. طيب. وزعلان قوي مش عارف ليه. لان واضح ان كان الفتره دي كان الناس قماصين حواليك قوي قوي. وموضوع التمثيل ده لما ظهر كان رياكشن البيت ايه؟ تمثيل؟ طب جاب تمثيل. شوف بيقول ايه يا محمد. ايه الحقيقه؟ شوف حماده بيقول ايه. مفيش اي ايمان بالموضوع. وانا رايح بقى واخد واعمل بروفات في مش عارف مسرح الطليعه، واخد معايا شورت مقطع وتيشيرت رايح بقى عشان هنبهدل، بنعمل صح ولا حاجات بقى وورش وحاجات كده، وهم ايه رايح حبيبي بس نفسه رايح وجاي. واخويا حبيبي ايه هو اكبر منك؟ عملي اكتر اكبر منك؟ مخه. الحقيقه ما انكرش يعني، او ما شاء الله يعني معدي. اوكي. هو بيشتغل ايه؟ بيزنس حاجه. بيزنس حاجه بالانجليزي؟ حاجه بالانجليزي، وحتى لو بالعربي والله ما هعرف اقولها اصلا يعني. حاجه كبيره كده. المهم ماشي كويس. الحمد لله. اوكي. فما كانش في سبورت من الفاميلي ده خالص؟ امتى بقى حسوا ان في لا تصدق والله يعني هم لحقوا. اوكي. يعني فاهم، هم لحقوا السيزون الثاني من تامر وشوقية. اوكي. يعني لحقوه. طيب ده كان هيت برضه. كان هيت برضه. طبعا كان هيت كفكره سيت كوم وفكره هزار طبعا. وكله كان في الكاركتر. لا تامر وشوقية يعني كان هو اخر اتعمل بعد كده سيت كومز يعني. ما عملش حاجه، بس ما عملش حاجه. اتعمل بعد كده سيت كومز كتير، بس اتعمل ايه ده سنين اتعمل سيت كومز، بس في رمضان يعني ايه لازم يبقى فيه 3 6 7 سيت كومز في رمضان لمده 3 4 سنين لغايه لما خلاص يا جماعه زهقنا. لا بس هو يبقى تامر وشوقية دايما الناس اللي بتفتكرهم. بصراحه بص، هو كان بكر كده وصناعه بلدك في مش انه خواجه قوي على الجمهور المصري. مش قوي، بس هو الكونتراست ما بين الطبقتين. والعب فيه بقى زي ما انت عايز يعني. اعمل بقى مواقف فريش، الناس كلها فريش جدا جدا جدا، مش مهروسين. طب انت عامه في طفولتك بعيدا عن اسرتك، انا عارف ان جدتك كان ليها دور كبير قوي في حياتك. طبعا. انا اصلا يعني ابويا وامي لما كانوا في الكويت، لما نزلت انا مصر عشان ادرس. يعني ايه الموضوع كان بيحصل العكس. المدارس اللغات هناك كانت غاليه جدا. اوكي. فنزلوني بقى وانت كده ما فيش منها رجا. نزلوني بقى مصر. اوكي. يلا روح بقى ايه اقعد هناك بقى ايه مع اخوك الجده. خالد جه بعدها بسنه بقى يعني اللي هو لما كبر ممكن يدخل الحضانه يعني. فقعدت مع جدتي يعني 3 4 سنين تقريبا. فاكر ايه بقى الفتره دي؟ فاكر اكل كتير طبعا حلو. هنا النشأة طبعا. يا لهوي، حنيه خطيره. وبعدين مش جدتي بقى وخالاتي يعني البيت كله كانوا لسه ما اتجوزوش، وانا بقى الايه كلهم بقى بيهتموا جدا. اوكي. فكان حاجه هنا. بس انا بحس ان الولد مهما كان شقي
ممكن يضحك على اهله بس ما ينفعش يضحك على جدته وجده. اه في علاقه كده غريبه قوي. ايوه طبعا. ما يعرفش يقرطصهم يعني، مش عارف ليه. بص انا العلاقه بيني وبين دي كانت يعني كانت ساعات مثلا اللي هي ايه تقول لي تعالى هات سيجاره بس ما تقولش لحد. هات سيجاره؟ ايوه في مش إيه؟ خد سيجاره. لا هي اللي عايزه معنيين على الناس سجاير. اه فتعالى بقى ايه نطلع البلكونه ونقعد نشرب سيجاره فندخل الحمام. هو في غلطه بس عشان انتوا عايشين لوحدكم. ما كنتش محتاجين تعملوا كده. ما هو لا مش لوحدنا بقول لك أوكي. كلهم كانوا موجودين. اوكي. ايوه فتخشوا ندخل بقى الحمام نشرب سيجاره. فدي العلاقه خلاص بس مش عايز اقول حاجه ثانيه. حاجه مش محتاج تخبي عليها في حاجه بس يعني. خلاص بقى اوكي. طب انت تفتكر ان انت دلوقتي المرحله اللي انت فيها دي هي جزء من احلام طفولتك؟ يعني الحمد لله ان انا يعني بحقق يعني حلمي ومن بدري. حلمك كان تمثيل ان ولا انا شغل؟ دخلت الموضوع بمنتهى يعني باجتهادي جدا جدا تماما جدا يعني كلنا كل الجيل بتاعنا يعني تقريبا كله دخل يعني باجتهاده وشغله يعني. اوكي. وموهبته اكيد. وان انا يعني كل شويه بيحصل تطور، كل كام سنه بيحصل تطور معين وما بيقفش بقى الموضوع عندي يعني اللي هو انا بجد بحس ان لسه ما خلص، انا لسه ما عملتش حاجه. مش باش خالص، لسه في اكيد لسه في ما عملش حاجه اصلا. لا لسه في اكيد. اوكي. وبيجي بقى وبيجي مع يعني الشخصيه يعني انا ما بفكرش ان بس عارف السؤال اللي هو ايه نفسك تعمل شخصيه ايه؟ ما بحبوش. بتحضر الشخصيه طبعا كل الاسئله دي انا ما بعرفش اجاوب عليها ازاي. صحيح. بتحضر الشخصيه ازاي؟ ازاي عملت الشخصيه دي؟ اوكي. مثلتها يعني مش عارف اقول ايه والله، ما بقاش عارف بجد اجاوب يعني، وما بقاش عايز ابقى بايخ. بس ما عنديش اجابه. الهرشه السبعه حضرت ازاي؟ لا بهزر بحبك جدا والله العظيم. اوكي. بس اللي انا اعرفه انت كان نفسك تطلع دكتور اصلا. ما اعرفش ليه بس يعني حسيت ان هم دي اعلى حاجه، دي اعلى حاجه يعني فاهم. الاول كان طيار. اوكي. وبعدين شفت بقى ايه افلام الطيارات بتوع. اوكي. بقى دكتور بقى خلينا على الارض. على الارض. وانقذ الناس اللي بقوا من الطيارات. دخلت تجاره انتساب بقى فاهم اصلا. وكنت بتذاكر اصل انا وانا صغير كان هدفي ان انا ابقى عندي كشك، مش بهزر والله. طب والله حلو، ما في عندك هدف عشان يبقى باكل الحاجه الحلوه دي كلها بتاعتي. الله دي كلها. اصل انا كنت بوقف انا في عالم الكشك ده كنت ببقى واقف انا معايا ربع جنيه يا حبيبي. مصروفي ربع جنيه. حاجات اللي حامل ايه ولا ايه؟ اجيب ايه ربع جنيه الحاجات اللي بتبرق دي قوي. طب هجيب دي بكره، طب وقفت خلصت حسابات كومبليكيتد قوي على ربع جنيه يعني. فانا ده كان هدفي. فانت كشك. كان كشك. انت كنت طيار. طيار. وبعد كده شفت كان فيلمين كده الطيارات بتقع فيهم فحاولت الدكتور. ده بناء على فيلم ايه؟ في فيلم كده اللي هو كان فيه هو الرمله بتسحبهم من جوه الطياره ما اعرفش ازاي كده. محمود ياسين. ايوه يا ماما كان بيعزمهم على شاي وحاجه كده. امانه طب شاي. الفيلم ده خوف اقسم بالله. بخاف الفيلم ده خوف. شوف انا فاكره وانا صغير بتاع الرمال المتحركه ده. ايوه يا ماما انا كنت بخاف. انا بخاف منه جدا الفيلم ده. انا اسف ان انا وانا كبرت بقيت بضحك سنه يعني منه. لا هو لازم هو بيضحك يعني طبعا. هو بيضحك دلوقتي. انا اسف انا بقول كده مصيبه. لا هو اصلا ديكور مصيبه. المطبخ بنمليه يا جماعه مين الريفرنس؟ مين مهندس الديكور شاف ايه فعمل ده يعني؟ ازاي الرمله يعني ازاي؟ انا عندي اسئله كتير اصلا كان عندي في الموضوع ده. بس انت بتحب فيلم الجراج؟ قوي. مع انه قديم برضه. قديم واتعرض مره واحده كده زمان. وكانت المره دي اللي قاعد فيها بقى. كنت بالصدفه فاتح. بالظبط. اوكي. فاتشديت قوي مع الفيلم، كان كله اطفال. اوكي. مع استاذه نجلاء فتحي واستاذ فاروق الفيشاوي واستاذ بص ناس خطيره. اوكي. وبعدين شددني قوي الاطفال كلهم يعني في سني واكبر واصغر. فحاسس ان انت يعني بيتكلموا عادي كده يعني انا بتفرج على افلام كلها ناس كبار، دول الاطفال هم اللي هم الابطال. اوكي. فاهم قصدي؟ وكل واحد عنده موقف، كل واحد عنده قصه كاركتر. ايه ده انا عايز اعمل انا عايز كده. حلو ده يعني انا عايز اعمل كده فكره بس في دماغي حتى ما اتكلمش فيها. اوكي. بس وتمشي الايام لغايه لما ثانويه عامه وبعدين
دخلت الجامعه يعني مع اول يوم في الجامعه كانت واحده جارتنا كانت هي بقى اقدم مني في سنه ثالثه مش فاكر ولا رابعه، فقالت لي انا هوديك معايا الكليه عشان اعرفك على المباني بتاعت الدراسه. مبنى الف وب وده المكتبه وده المسرح وده. اوكي المسرح بس ستوب هنا بقى كده رحت طالع على المسرح. قعدت كان قدام المكتبه على طول. اوكي. ما عتبتش المكتبه والله العظيم. يعني راشق في المسرح. ما في، انا من اول ما دخلت الجامعه الكليه بتاعتي والله العظيم مع اولي والله ما مشيتش، ما دخلت المسرح ما طلعتش يعني. مملكتك. انا حبيت جدا جدا. عملت عروض وكده؟ كان الناس كلها ايه؟ عملت عروض في الجامعه وكده؟ كتير. احنا كنا بنعمل عروض. مين كان معاك معروف؟ محمد سلام، محمد فراج، نفس الناس اللي رحتوا معاهم خالد جلال بعد كده. خالد جلال بالظبط. ومين تاني؟ ناس كتير قوي يعني. يعني جيلك داوود كان معاك؟ لا داوود كان حلوان. اوكي. وبقيه الشباب كان في ناس كتير في عين شمس. اوكي. ايمان سيد محمد صغير يعني وناس كتيره يعني كانوا من عين شمس. كل التجاره حقوق وتجاره. وبرده عندنا في جامعه القاهره حقوق وتجاره برده كانوا هم الشداد يعني. اوكي. كان عندنا عروض بتتباع التذاكر بتاعتها سوق سودا يعني. هي بجد كنت 2 جنيه او جنيه بتتباع ب 20 جنيه. بنعمل عروض كانت خطيره. اصلا فكره ان عروض بفلوس دي اصلا في الجامعات دي ده عادي؟ هي بتتعمل عندنا بفلوس. كانت التذكره بجنيه بتروح للاداره. وروايات ولا كانت كتاب تاليفكم؟ الروايات بتتعمل في المهرجان. اوكي. حاجات بقى اللي هي الشديده عشان ندخل بقى المهرجان بيبقى فيه تيم كل سنه، فعلى حسب بقى التيم بتاع المهرجان، حاجه لغه عربيه مش عارف، حاجه مترجمه، حاجه يعني كده. دي بتبقى الحاجات الاتقل. لكن احنا بقى كنا بنالف عروض وساعات بناخد برضو يعني مسرحيات. انا اخرجت مسرحيه في الجامعه. وفي الجامعه قبل ما امشي عملت جمعيه قتل الزوجات. هو معمول فيلم. اوكي. وامي كانت بتحب القرايه جدا، فكانت جايبه الكتاب ده فيه جماعه قتل الزوجات وعفريت مش عفريت مراتي كان حاجه الفيلم برضو. اوكي. وكان نفس الابطال الفيلم ده هو نفس ابطال الفيلم ده. اوكي. فانا قريت، ما كنتش شفت الفيلم، قريت الروايه ولذيذه جدا لذيذه جدا، فعملت لها ادابتيشن كده وعملتها عرض. فاهم ازاي؟ تخيل انت بتعرف يا استاذ هاني خليل، هو ده التمثيل يا ساعتها. هو ده حضرتك انا ببتدي بقى هو صغير ليك كده دلوقتي يعني هجي لك استنى. اصبر عليا. بس انا والله مش كده. كان بيجي لنا دكاتره من المعهد بيقيموا العروض يعني، وكان بيدوا بقى يعني ممثل اول وممثل تاني وكده برضه جوائز. اوكي. عمري ما خدت مش مشكله. تفوق ملوش علاقه. عمري ما خدت جايزه والله، كلها ايه تميز تمثيلي، اداء تمثيلي متميز، فائق، جمال، اطيب واحد، مركز بقى ثالث حتى تمثيل مفيش. تمثيل بقى اللي انا بشتغل فيه مفيش. ما حصلش نصيب. اوكي. اخدت مره واحده كنا في مهرجان في المغرب. اوكي. جامعه القاهره بتمثل مصر في مهرجان في المغرب بقى فيه بقى كل العالم، جامعات، كل جامعات الكون الوطن العربي. وخدت مركز اول تمثيل. انت بشخصك مش بعرضك. اوكي. وبقى ايه انت في المغرب متقدر اكتر. انا كنت مصدق والله، كنت قاعد والله العظيم ما بعرفش بعمل ايه وبتكلم وبعمل ايه. فقلت خدت جايزه بس ما تتفرجوش وبنتكلم. انت خدت جايزه بجد؟ اوكي. انا خدت جايزه وراح قالوا محمد شهيد ده انا خدت جايزه. يا نهار ازرق، طب ليه؟ ازاي؟ اوكي. وقمت خدت الجايزه، كنت فرحان جدا جدا. اللي هو كتب عني ارتكل 3 سطور اقل كمان فاز يعني فاهم حاجه كده. كنت فرحان جدا. في حاجه في طفولتك لو في ايدك ترجع تغيرها عندك كده؟ مفيش حاجه؟ لا تمام زي الفل حقيقي. اغير ليه؟ تمام. واتاقلمت مع الحاجات يعني، بعرف اتاقلم مع حياتي يعني بعرف اظبط الدنيا. لما يكون في دروب اعرف اظبط نفسي عشان ما اقعش اكتر. اوكي. فاهم قصدي؟ بعالج نفسي بنفسك. ما بعرفش اروح لدكتور بصراحه. حقيقي ما بعرفش يعني. حاسس مش يعني اكيد ممكن يكون بيفيد ناس وكده، بس انا حاسس ان هو مش هيفيدني يعني.
انا اقعد اتكلم مع نفسي، افكر كويس قوي، وانا عارف كويس جدا انا غلط اللي انا عملته. الحاجات النفسيه، الحاجات النفسيه، الحاجات اللي انا عايز ابطلها مثلا، يعني ابطل احكم على حد، ابطل ان انا مش هكذب، بس اللي هو يعني الكذبه البيضاء. عايز ابطل انا وحاجات كتير يعني، فان انا ونجحت. الحمد لله. يعني بضغط جدا جدا جدا، وانا عارف كل واحد فينا عارف الصح والغلط، وعارف مشاكله كويس جدا. بس هو بيهرب منها. صح. وعشان هو مش عارف يعملها بيروح لحد انه بياخد شوف كده، مش ممكن يساعده. بس انا ما اعتقدش ان حد هيعرف يساعدني. يعني مش هروح للدكتور اقول له بطل لي سجاير، هبطل سجاير لو عايز ابطل سجاير. اكيد. ما هو انت هتروح لواحد هيعمل لك ايه عشان تبطل سجاير؟ هيديك هيقول لك وحشه يا مدرب. انت لما طلعتش منك انك هتبطل سجاير يعني ربنا معاك. لازم تطلع من جواك، وهي انا هعمل كده، وطالعه من جوايا بقى مش كده بس. عندي احساس ان انا عايز ابطل سجاير، عايز ابطل شتيمه، عايز ابطل اي حاجه من الحاجات اللي عايز ابطل. اروح جيم بقى. لا مش عايز ابطل، عايز اروح جيم غير ابطل. ده مش اوبشن. ها تكرهه؟ رحت زمان كتير يعني، فاهم اللي هو بالشهر والثلاث اسابيع يعني. ده اشتراك، انا بتكلم. لا رحت ما كانش هندفع يعني، كلنا بندفع. بس بالسنه والله عشان بقى يعني دفعت فلوس بقى زي ما اروح. مش مكانك. مش مكاني خالص. وفي الجامعه كنت بتنجح ولا كنت شاطر؟ ده ايه؟ يعني كنت بتنجح علشان لا يعني كنت بحاول انجح. اوكي. بس ما كانش بيحصل. تكتب جواب للدكتور عشان ينجحك؟ ايه بقى؟ عملتها والله. كنت توسل يا نهار ابيض. ده انا قلت له والله كل حاجه بصدق يعني. قلت له بص حضرتك دلوقتي لقيت ان السبل ضاقت ومفيش نجاح. هي الماده دي انا عارف من الاخر دي اللي يا اما هروح يا اما هعيد بقى. واصلا انا قايل لهم انا مخلص هنا لسه عندي وفي جي يعني مصيبه. اوكي. وانا ما بكذبش اصلا يعني. انا ابويا من زمان يعني معلمين يعني ما بكذبش. بس كان لازم اعمل كده يعني عشان بس الفرحه، مش عايز اقتل الفرحه. فكتبت جواب اللي هو دخلت التجاره وكمان بتسقط رساله الى الوالي. قلت له ايه بقى؟ قلت له بقى مساء الخير يا دكتور. يعني بص انا مش عارف ابتدي الحاجات دي ليه. موضوع كتير شويه. انا والدي كذا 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 بس يعني اللي هو ايه. انا عارف انه يعني يمكن لو هو دلوقتي هيعمل بوست ويقول بصوا يا جماعه الطلبه بيعملوا ايه، اكيد. اوكي. ونجحني بجد تهزرش؟ والله ما اعرف شكله يعني، ربنا يستر. بقى الجواب صعبت عليه. ما هو بعد الاجابه الاولى اللي هي الغلط، الجواب مفيش، ما عندوش سبيل ان هيقراه. وهو انا حاولت اجاوب اهو وغلط صح؟ مفيش اهو. وبعدين انت عارف انا في ايه؟ بجد والله انا هدفع فلوس دي وهم فرحانين. وانا كويس في حاجات كتير، بس في حاجات كتير انا ما بحبش مادتي. بس اللي انا اعرفه حاططه لك وبراعي ربنا جدا. بس انا مش معاك. منتهى الامانه والله. ما هي متخلف انا برضه قوي. بس يعني شافها حس بان انا كنت صادق جدا في اللي انا بقوله يعني. مش بحور يعني، عارف. ما هو مفيش حد يعمل البراءه دي وهو انسان وحش. ما رضيتش اقول العبط ده. لا يا حبيبي عادي. بجد عندك حق والله. انا عارف والله فعلا. بس نجحت جدا. اوكي. انا نجحت وبقيت دلوقتي قاعد قدامك اهو. ان انت قاعد قدامي ده نجاح. طيب شابتر الشغل في حياتك. انت من الناس اللي ظهورهم في المهرجانات والحفلات والحاجات دي نادر كده بقى. انت بقى بتزهق، ما عندكش بدله، ما عندك ايه؟ بص ما اعرفش صح ولا غلط اللي انا بقوله يعني. بس انا بحس ان انا مهنتي ان انا امثل. يعني انا قاعد هنا دلوقتي قدامك دلوقتي، انا بعمل ايه؟ انا مش عارف. قصدي ان انا ايه، في ساعات يعني انترفيو حقيقي والله مش قصدي يعني. في انترفيوهات كتير جدا بروحها ببقى مبسوط. اوكي. ما اعرفش بقى برغي كده وخلاص. ايوه مش زي هنا. مفهوم. انترفيوهات تانية قال لك انترفيوهات تانية بقى يعني بجد اللي هو فيها يعني. انا ما بحبش اتكلم عن حياتي خالص تماما. جاي تقول كده دلوقتي؟ فاهم ازاي؟ بس لما حد يدخل وانت ليه انت مالك؟
بتجز لا لكن ايه انت روما يعني فاهم جبتها. لا يعني قصدي اللي هو نتكلم عادي، بس في ناس عندها انا ما بحبش برامج عامة. ما برتاحلهاش. بس طب يا جماعه نفركش. مش هنا حبيت انا قوي. لا والله بقى يعني بقول لك ايه، ساعات بنبقى عاملين مثلا عمل ونطلع لازم دعايه للعمل اكيد، برضه ما بقاش عارف يعني مش انا مرتاح. هجاوب اقول ايه يعني، هقول ايه ما انا مثلته. طب يعني طب روحوا اتفرجوا او شوفوه او كده يعني. بس ده لو ده نوع من الدعايه هعمله اكيد. اوكي يعني انا تعبت في العمل ده وعايز اشوف يعني الناس تتفرج على الشغل اللي انا عملته والناس كلها تعبت فيه يعني. اوكي بس المهرجانات عامه والبدل والريد كاربت دي بقى اتقل حاجه في حياتك. انت فاهم متخيل بقى كل دول بقى برامج قد ايه؟ كلهم جايين هنا مع بعض. يعني فاهم اغتصابات بقى، فاهم اللي هو ايه، تعالى اقول ايه، ما انا قلت ده لسه من بس مش بتحس ان هي بي ار او كوميونيكيشنز ولازم تظهر ولازم لازم تبان؟ ليه شايف يعني ده وجهه نظر. انا عن نفسي انا قصدي كده ما بتعزمش بصراحه. وانا على فكره ما كنتش بتعزم. لا اقول لك على حاجه، انا ما كنتش بتعزم على فكره. اتعزمت مهرجان الجونه لسه اللي هو السنه اللي فاتت، اللي هو وما كانش يعني في الحاجات اللي كانوا بيعملوها كلها. اشمعنى المره دي يعني اعمل اغنيه عايز الف في البتاع واعمل بتاع كده وبتاع. لا يعني فاهم واللي هو يعني عيب بقى لازم تروح. طب ماشي عيب ماشي. هي سالي اللي قالت سالي غيرت الجامد. واقول لك برضو قبليها مهرجان انت تطلع المغرب هناك تاخد جوائز. اخد جوائز والله وراح على البحر كده واخد الجايزه. اوكي. وفي برامج انا عارفها فانا مش ملائمه معايا يعني انا ما اقدرش الهارد توك والحاجات دي اللي هو بتاع وانا ما عنديش حاجه اصلا. كنت هقول اسمه. مفهوم. اللي هو الحاجات اللي هي اولا انا ما عنديش يعني اللي هي الحاجات الشائكه دي والحاجات دي ما عنديش تقريبا. مش هلاقوا حاجه عشان كده طبعا ما حدش بيندهني اصلا. اوكي. ما عندكش مشكله مع حد ما شاء الله صح؟ ليه اصلا؟ يعني هسألك سؤال، عارف ان هو اتسأل كتير واتهرس، بس انت بالنسبه لك التمثيل والفن والحاجات دي لازم يبقى فيها رساله ولا احنا ممكن انبساط الناس ومتعتها ده رساله بس؟ طبعا. يعني لما حد يعني هيعمل كده ويقوم ويسيبك وبعدين انت شديته ايا كان بقى انت عملت ايه، يلا لما تكون بتتشقلب وقاعد متفرج عليك وكمل وفصل شويه وقت. انا كده تمام. انا دي رساله. اوكي. ضحكته سليته ما دي صوره نتنا على حضرتك. والله. اوكي. انا شغلتي ان انا اجسد شخصيات فالناس تتسلى او تتعظ او تعمل اللي هي عايزاه، او تضحك او تعيط او تنفعل مع الحق يعني. اوكي. ولما ينفعلوا الانفعال بقى، لما ينفعلوا مع الشخصيه انا ببقى سعيد جدا طبعا اكيد. اوكي. كريم الشناوي والهرشه السبعه والحاجات دي، كان انت عامه بتتوقع نجاح حاجه؟ بعد كام يوم تصوير مش هقول اسمها تاني. مش هقول بعد اسمها، مش هقول اسمها تاني خلاص. لا مش في الدرجه دي. مش معقول. مش نستضيفها يا جماعه. ده كده ده محطه حياتي. نستضيفها يعني لو الموضوع مهم كده او امضي معاها يعني كلماتي. قاعده بقى يا ياسين انا سالي عايز ايه. لا والله ايه الهرشه السبعه مسلسل صعب ينجح لانه هو مسلسل ضيق قوي، بيت قوي، مشاكل وحقيقي. ده هنا بقى في يعني ايه اللي هي امل النجاح. يعني انت لو اديت نفسك فرصه انك تتفرج هتكمل. بحبه جدا حقيقي. هو حقيقي قوي. مع ان انا مسلسل بيبدا والحلقه بتبدا ويخلص انا مش عارف ايه اللي حصل يعني. انا ليه مكمل؟ مفيش حدث مهم، ما بنجريش ورا حاجه، مفيش حاجه، بس الكلام حقيقي جدا. النقاشات حقيقيه، الخلافات حقيقيه مترتبه صح. ويعني قصدي الكريشندو بتاع الحاجات مظبوط جدا وحقيقي جدا وتيمبو حقيقي، والصحاب حقيقيه والمشاكل حقيقيه والناس اللي كريم شناوي الاكسبريشنز كريم شناوي يعني خطير. ده اخطر من الخطاره كلها. حسيت بنفسك بعد اي نجاح او في اي وقت في حياتك؟ اكيد بنبسط وبحس. لا حسيت باي حاجه كده؟ لا خالص. لا خالص. ما بحسش ان انا مش يعني بنبسط، بس يعني ليه انبسط نعمل كده؟ ليه؟
اوكي والله بجد يعني حتى يعني لما الاقي ناس حتى اللي هو ماشي انت ناجح وكل الحاجات بس هو غصب عنك ساعات بتحس ان طب ما انا جامد اهو. ماشي بس مش على حد. انا جامد، انا عارف ان انا جامد. فلما يجي حد يقول لي اعمل كده فانا اعمل له كده، لكن ما مشيش انا اعمل كده طول الوقت. لا لا، حاسس ان انا بعمل حاجه مميزه ماشي، وده احساس جوايا ومبسوط جدا بيه، بس برضه ما يخلينيش ان انا احس ان انا فوقهم وعامل كده. لا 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 خلاص عادي تمام. في اي قرار خدته وندمت عليه في شغلك؟ اكيد قررت ان انا في حاجات اشتغلتها لا بعيدا عن الماديات والحاجات دي او حاجات رفضتها. في حاجات رفضتها يعني كان لظروف، وكان نفسي مثلا اعمل مسلسل كذا بس كان بعمل مسلسل تاني، حاجات من دي طبعا كتير بتحصل يعني. انا بحسك ما عندكش خالص مشكله في عدد الكاست اللي معاك او الحجم انا مش عايز اقول كده يعني انت اشتغلت حاجات كلها بالعرض كتير قوي يعني الهرش السبعه كده وش كله من زمان بقى كمان السبعه والوصايا والنوس. بس طبعا بعد دكتور يحيى كنا كلنا زحمه كتير. ده حقيقي. فده ما بيفرقلكش المنتخب ده خالص خالص. ببقى مبسوط قوي ويعني وكل واحد بيعمل شغله. لا والله ما يعني مش مثاليه، بس عمري ما هفكر مثلا هو بيعمل ايه عشان ولا خليك في حالك، بس انت بتعمل دورك في الاول يعني فاهم. طب هسألك شويه اسئله سريعه كده يعني ليها علاقه. بجاوب بسرعه وكده ولا؟ لا ماشي. قدامك 5 ثواني. بطل الروايه اللي هو انت، بطل الروايه الكتاب بتاعك، ايه الصفه اللي انت تحب وانت بتكتب تبقى موجوده فيه؟ انه يبقى جذاب. ده موجود موجود لا احنا عايزين حاجات حاجات لا يعني حاجه لو هو بطل الروايه بتاعك وفي رحله صعبه زي اللي انت بداتها في حياتك، ايه الصفه اللي انت تحب تزرعها؟ لا كتير. مش عارف. لا مش عارف. الاراده، عدم اليأس. ممكن اوكي. يعني التحدي او التحدي، الاراده. والعايز تشيلها؟ لا مش عايز حاجه. انت تمام؟ انا تمام جدا. ايه انت ما مش شايف؟ لا تمام. انا تمام، بس ممكن يكون في حاجه جواك يعني، في كل واحد فينا عنده حاجات هو عارفها اللي كنا بنتكلم فيها من شويه. طب في سر او طموح او تارجت في حياتك نفسك تحققه بس تتكسف تقوله للناس عشان ما حدش يتريق؟ انا كان نفسي وانا صغير امثل وكنت بتكسف اقول. فاهم. برضه كنت بتكسف شويه يعني اللي هو ايه، اللي هي فكره الاول اللي هو بس هطرح عليه اللي هو يعني ان انا همثل يعني، اللي هو انت بعيد يا ابني خالص عن مبنى التلفزيون يعني سعيد خالص. ايه الشابتر اللي تحب تشيله من حياتك؟ يعني احنا كمؤلفين بنعرف نعدل في الورق، انما في حياتنا احنا اللي فات. لا في اي شابتر تحب تشيله؟ لا. انت راضي بكل حياتك؟ انت راضي عن كتاب حياتك عامه؟ الحمد لله بكل الابس والداونز الحمد لله. دايما في اي روايه احد الاسباب اللي بيظبطها او اي قصه ان يبقى في شرير او فيلن. في شرير في حدوتك؟ بيظهروا اشرار طبعا. لا بيظهروا اشرار وبقتلهم بالسلاح بتاعي. بجاذبيتك؟ لا طبعا بمخي، سلاحي هو مخي. في ناس ظهروا اذوك؟ طبعا. يعني وفي ناس في ناس بتأذي وانا ما اعرفش. بتكتشف بعد كده. بتجيلي بقى حاجات بقى كتير بقى، ويعني في حاجات كتير بتظهر كده وانت ماشي في الدنيا من غير ما تدور، وانا ما بدورش والله. فبتعلم وتسكت ما بتواجهش؟ لا يعني ساعات بواجه علشان ما ببقاش قادر، لازم ابقى اقول كذا وكذا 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 والسلام عليكم. وساعات تلاقي اصلا مش مستاهل ان انا اواجه. اوكي. ويمكن كنت بواجه قبل يعني، برضه كنت صغير شويه. تقلت بالظبط. اواجه ايه؟ خلاص باي باي. مش هحرق. هحرق ايه؟ طب انت شرير في روايه حد؟ لا ما اعتقدش. ممكن. لا بقول لك ايه، انا اصلا انا شرير اصلا. صدق انا شرير. انا اصلا شرير. لا انا مش نسيت الحته دي. لا انا ناس كتير قوي قوي كانوا بتخاف مني. ليه؟ وبتسترخمني وبتشايف ان انا تقيل وبايخ وشرير عشان كل الادوار اللي كنت بعملها قبل كده كان كلها فيها حاجه يا اما بايخ. واحد كبير وتامر وشوقية برضه كنا بنهزر كتير، بس في حاجات في النص كده كان في حاجات يعني شرير للشر
وانا كنت بدور طول اي حاجه بعملها بدور، اصل ما فيش حد شرير كده، لازم يبقى في مبرر، يعني لازم يا اما عنده عقده يا اما تربيته اي حاجه، بس ما فيش يعني ما فيش شر للشر. تفرق لك الناس اصلا ولا مع السلامه سهله؟ كان كانت بتفرق، كنت بتضايق وحاجات كده، بعدين ما بقاش. بقول لك انت لما تعمل ايه كده كده الناس هتتكلم. اوكي. لما جحا ركب الحمار قال لك شوف ركب الحمار وهو وابنه العجول والحمار لازم شوف يعني بص ما حدش هيتصرفوا. هيلاقوا يعني فاهم. انت مؤخرا بتدور على السلام النفسي بحت جدا والله العظيم. انا نفسي اعيش في ريف كده وشم ريحه النجيله والزرع الصبح. قللت ناس انت؟ ايه قللت ناس حواليك؟ في ناس يعني بتيجي تدخل حياتك وتمشي، اللي هم الزائرين. كتابك ده هتهديه لحد في اول صفحه كده بتكتب اهداء لمين؟ للقارئ. أرجوك ما تدخلنيش في تفاصيل يا مدحت. لا في مين اثر في حياتك ممكن هذه لمين؟ هذه لاخويا. سبورتيف قوي. سبورتيف طول الوقت ولا ناقد؟ طول الوقت. لا هو ناقد يعني، هو خالد اصله يعني يعني ممكن يقول لك ايه القرف ده في مره؟ ما هو ما بيتفرجش على الحاجات بعملها يعني. مش هو كل مقل الحاجات مش كل الحاجات اللي بعملها بتعجبه يعني، بس لما تبقى حاجه بتعجبني بيقول لي كنت كويس. بس هو كويس ان هو مش على طول الخط معاك يعني. طبعا اكيد. وبرده الناس اللي على طول الخط معاك دول اكيد في حاجه غلط يا جماعه معلش. يعني انا ما بحبش حد يقول انت كنت كويس، انا مريض. انا عايز حد يقول لي الوحش، انت كنت مثلا وحش في كذا، هرتاح عشان هيبرد حاجه عندي، وانا فعلا انا عارف ان انا كده. لكن انت كنت هايل، انت كنت فظيع، انت كنت مش عارف ايه، ماشي تمام حلو جدا، وبعدين بس ده خصوصا يكون حد قريب يعني. بس ما شاء الله انت من الناس اللي ما عليهاش خلاف في حاجه يعني طول الوقت. والله بجد مش عشان انا بحبك، مش عارف والله، بس طول الوقت انت فعلا ما فيش حاجه اتقالت ايه اللي انت عملته ده، او حصل وعديت من حصل يعني ما قللتش يعني عدت. فاهم قصدك. ما انا ما بقدرش برضو لما باجي بعمل حاجه برضو مش عايز تعدي، ما اقدرش ما ينفعش ما اقدرش ما بقدرش. يعني حاجه وحشه جدا هلاقي لها حاجه واعمل اللي عليا جدا، همثل واعمل يلا اعيط حالا، يلا بقى بينا على طول. هعمل كل الحاجات اللي لازم اعملها، اللي المفروض اعملها. لازم دي شغل يعني، دي شغلانتي انا اخترتها، ودي حاجه كبيره قوي يعني. شايف انت محظوظ ان انت اشتغلت حاجه بتحبها؟ الحمد لله يا رب، الحمد لله والله بجد الحمد لله يا رب. لسه عندك الاحساس ده عادي، الجوع ده بتاع الشغل؟ طبعا جدا جدا. وبقول لك ايه، وانا ما اجي مثلا اخلص مش عارف ايه، اريح بقى، هعمل ايه بعد كده؟ مفيش ريح دي. لا انا هعمل ايه بعد كده؟ ببقى هموت. طب هعمل ايه وبعدين تروح جايه حاجه الاقي لها حاجه فاروح اعملها، فاروح من عند ربنا طبعا الحمد لله. بس بتجنن بعد ما اخلص اللي جاي ايه، والناس الحمد لله حبوا. نجاح اصعب. اعمل ايه؟ نجاح اصعب اكيد. لا هو ان انت تفضل في الحته اللي انت عايزها دي، وتفضل يعني قاعد فيها وانت كويس، يعني مش قاعد فيها اللي هو مظبوط. لا دي صعبه خالص. انا عارف ان انت ما بتحبش تروح في الحتت العميقه شويه بحكم شخصيتك، وان انت بتحب الفرفشه والهزار. ولو رحت العمق هتعيط انت. انا خاضر. انا ما بحبش اضغط يعني، بس انا عارف ان انت بتميل ده لشخصيتك عامه يعني في بصراحه ده في حياتك عامه. ما بتحبش دراما؟ ما بقدرش يعني، بيحصل طبعا، بس اللي هو بحاول ان انا اخرج بس منها كده عشان اعرف اعيش، لان انا يعني مش هقدر اعيش. كل الحاجات اللي حصلت نيجاتيف في حياتك انت ما بتحبش تتكلم فيها اصلا خالص. اوكي. خلصت مع وقتها. ولا حتى من باب نقل خبرتك للناس، ان هو انا لما عديت مفيش ده؟ ما بقدرش. قافل على مش يعني خلصت خلاص. اوكي. خلص بالنسبه لك وبالنسبه للناس كلها كانها مش لازم حد يعني خلاص مش مهم. لو حاجه فيها عايزه يعني ايه، هقول مثلا رايي في حاجه، فاهم قصدي؟ مش هقول القصه كعبره. انا استفدت ايه من القصه دي، ممكن ادلي بيها عادي. اوكي.
عايز تقول حاجه؟ عايز اقول لك شكرا لا خالص. والله شكرا، العظيم. شكرا، انت نورتني والله. ده ما اعرفش، كنتش عارف ان انا هبقى مستريح معاك، وكنت فاكر اصلا ان احنا هنلعب بقى بالحاجات ونقطع ما احنا هزرنا. ونعمل بقى نقطع على روحنا. وحاجات كده وما بس احنا هزرنا شويه برضه. هزرنا طبعا اكيد. الموضوع مش بس انا عمري ما اتكلمت كده مع حد والله العظيم وحياة ربنا. هيكون حد. لا انا حبيبي بحبك ومن زمان جدا، انت عارف. انت من اول الناس من زمان بحبك بجد جدا والله. جدا انا جدا. عندي لسته والله مش بهزر، انا كاتب بجد كاتب. لا يا والله راجل انا بكتب، عندي الناس اللي وقفوا والله ما بحور، عندي الناس اللي هم اللي حتى لو بعت لي مسج قال لي انت لذيذ، كتب لي كومنت بتضحكني يا نهار ابيض. فانا من ايام حتى ما اشتغلنا بقى جدع الحدود انت والله قلت لي العظيم، نفس انت الكلام جدع. ده. لان انا اي حد، وانت عارف المرحله دي، اي حد طبعا. بيؤمن بيك طبعا بتبقى شكرا جدا. يا نهار ابيض. شكراً يعني انت ايا كان، حتى مش لو مش كبير يعني، انت مؤمن بيا يعني، انت حاسس ان انا كده. لان انت ساعات بتهز اصلا، طبعا. فبيقوم جاي زقق لك زقه كده. يا عم ده انت زقك زقه، انت حسيت بعدها انك جامد، فشكرا الى اقصى درجه طبعا. فانت من الناس اللي فرقوا معايا يا جدا عم والله. انت اللي شكرا والله. وشكرا تاني ان انت كنت معانا النهارده.